أحذركم جميعا يا من تريدون إسكاتي، أحذركم من قضبي من ألمي ومن وقع قلمي وكلماتي، أحذركم من عصفي وجنوني وويلاتي، فأنا الماضي وأنا الحاضر وأنا المستقبل الآتي، فاسألوا التاريخ عني فلم تزل على صفحاته بصماتي. أيها العابسون بين أسطر كتاباتي، أيها المارون من تحت شعاراتي، أنصحكم بالفرار، فقبلكم الكثير الكثير قد أتوا وذهبوا مع الإعصار، فالزمن زمني والأوقات أوقاتي والبحر بحري وفي أعماقه مرساتي، فلا تحاول من الاقتراب، فقد أنهيت عصر الوحوش والذئاب، وحرقت بيدي قانون القاب، فقدا ستتضح الرؤية وسينقشع الضباب، لن يبقى في السماء سوى القراب، والعصر عصري والأوقات أوقاتي، أعرف أنكم تريدون حياتي وفي الخفاء تقتالون هتافاتي، لكني لن أخضع لكم يا أوقات، فإني أجيد لعبة الصمود والعناد والتحدي والتصدي من صفاتي، فهذه طقوسي وهذه هي ثقافتي، حين تشاهدون على الأوراق أكفاني ومأساتي، عندما تعاني خيوط الشمس آلامي وأهاتي، وحين تسمعون أن القلم قد اشتاق للمساتي، فوقتها فقط تستطيعون إعلان موتي ووفاتي، فوقتها فقط تستطيعون إعلان موتي ووفاتي. القراب الأسود